لا، الموضوع فيه كلام كتير. تعالى يا احمد كده اما افهمهم انا بقى. انت دلوقتي لو قاعده في البيت وعندك كده هو عايزه تعمل لك مشروع وتعملي دخل، بدل ما جوزك مزنقها عليك تعملي ايه؟ هتاخدي التليجرام بتاع الاستاذ رأفت، هتاخدي الصور بتاعتهم بدون بياناتكم، صح كده؟ احنا مش علينا، ما عندناش اي بيانات تخصنا على الصور احنا بنصورها. يعني انتوا عاملين صور تنفع الناس كلها بالظبط، وحاطينها على التليجرام بالسعر. بالظبط. هتدخلي تعملي لك جروب صغير ولا صفحه وتاخدي الصور دي تحطها عندك، وحتى الفيديوهات بتاعتكم برضه عادي. اي حاجه تخص المنتج عادي اللي انت عايز تظهره عندك على الجروب بتاعك. بعد كده تعملي لك بقى جروب صغير، تاخدي بقى شويه الصور وشويه الفيديوهات بتاعتك، واللي يطلب منك تطلبيه من الاستاذ رأفت. الاستاذ رأفت في خلال كام يوم توصله لنا؟ 24 ساعه من تاكيد الاوردر. 24 ساعه يا استاذ رأفت، انا عايزه الاوردر ده يجي لك فورا. طب افرض ان العميله بتاعتهم رجعت؟ مشكله، احنا عندنا دعم المرتجعات، احنا بنفهم كل قسم للعميل ازاي يتعامل بيه. يعني اهم حاجه تفهميهم ان انت بتاكلي عيش، صح كده؟ صح. بعد بعد كده هيقفوا معاكي بكل حاجه، ما يهمكيش بقى. يعني الواحده لو ما عندهاش راس مال خالص تقدر تفتح مشروعها من بيت. كل ده بايه؟ ان انت تسوقي الحاجه صح. وتاخدي الحاجه من هنا، وبعد كده تاخدي مكسبك من العمول، صح كده؟ مظبوط. طب انتوا بتفرضوا ربح معين للتاجر؟ لا ما فيش اي مالكش دعوه بقى، ماليش دعوه هم بياخدوا الحاجه من هنا جمله وان شاء الله يحطوا يبيعها ضعفها، براحته مالناش دعوه، صح كده؟ صح كده. صلوا بينا على النبي يا اولاد.